السلام عليكم. اليوم جبت لكم وصفه تاع بريوش يجي خفيف خفيف خير من تاع برا mille fois. بما انه رانا في رمضان نحبوا نتسحروا toujours بحاجة خفيفة، donc هذا البريوش راح يولي معتمد عندكم. واش نحتاج؟ عندي كاس تاع حليب يكون فاتر، toujours نفس الكاس اللي نكمل نكيل به. درت ربع كاس تاع زيت، زوج حبات تاع بيض. نخلطوا هاد المكونات ونزيدو تاع نص كاس تاع السكر، دائما نفس الكاس. نخلطوا تاني مليح. وباش تنكهو تحبوا ديروا مبشور ليمون ولا la vanille، انا درت مبشور ليمون ومغرفه كبيرة تاع خميره. voilà، تبداو ديروا فرينه، ما تنساوش الملح، وتبداو تلايموا العجينة. العجينة هذه تاع البريوش تجي شوية تلصق في اليد، تجي شوية جارية. المخبوزات هادو ما قد ما كانوا جاريين قد ما تجيكم خفاف. هنا بعد ما لايمتها وقلت لكم تلايموها شوية جارية، ضفت لها مغرفه كبيرة تاع ماكله زبدة، وهاد الزبدة نبدا نمشي فيها هنا في العجينة تاعي، نبدا نعجنها حتى وين تتشربها كامل هذيك العجينة. بعد ما خلطت مليح هذيك الزبدة داخل العجينة، حطيت العجينة ديالي باش تخمر bien sûr. خليتها واحد الساعة هكذاك حتى تضاعف الحجم ديالها كيما راكم تشوفوا. جيت هنايا فست لها الخميره ديالها وبديت نشكل فيها directement. جيت قسمت العجينة ديالي على ثلاثة، زوج درتهم طوال وهذيك الاخرى درتهم كامل des boules صغار. دوك تشوفوا هنا نجيب العجينة ديالي ندير لها الفرينة باش ما تلصقليش parce que هي شوية تلصق، ونبدا نفتح فيها مليح. فتحوها le maximum، قد ما تفتحوها قد ما البريوش ديالكم يجيكم لداخل مورق اكثر واكثر. voilà، هنايا بعد ما فتحتها très bien نبدا نرولي فيها normal كيما تروليو البوراك عادي. تقدروا حتى في ال côté كامل ديروا شوية chocolat à tartiner وتبداو تروليو فيها باش هكا البريوش ديالكم يجيكم fourré لداخل. ال modèle deuxième وزنت هكا des boules على 50 غرام، درت لهم لداخل chocolat à tartiner وغلقت عليهم. كملت كامل la quantité اللي عندي، استفتهم كامل في السنيوه اللي كنت دهنتها بالزيت من قبل. من بعد تدهنوا الوجه ديالها بصفار حبه بيض مع شوية تاع قهوة. هذيك القهوة هذه زدتها باش تمد la couleur bien dorée، وتدهنوا كامل الوجه ديال البريوش ديالكم. هذا البريوش اللي درتوه على شكل خبزه، وهادوما les boules خلوهم يخمروا encore une fois واحد نص ساعة حتى 45 دقيقة. هاي اللي كيفاش خبرت لي يدوبل الحجم ديالهم. دخلوهم يطيبوا في الفرن على درجه حرارة 180، juste ما يطيبوا من تحت حمروهم من الفوق. وهاي ليك هنا بعد ما طابت لي دهنت لهم الوجه ديالهم ب la gelée، ودوكا نديرهم sucre glace من الفوق. وهاي ليك le résultat يجي tellement خفاف ما تفيقوش كاع كيفاش تاكلوه. هنا قسمت لكم حبه باش تشوفوا à peu près كيفاش يجي من الداخل. la recette اليوم كانت بزاف سهلة وناجحة 100%، donc اللي تجربها تبعت لي في انستغرام نشوف كيفاش خرج لها. و même si هذاك البريوش اللي درتو على شكل خبزه، هاي كيفاش قسمتها من الداخل، شوفوا كيفاش يجي مورق، يجي هايل ما شاء الله. هنا نكون لحقنا لنهاية هذا الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. تنساش تخلي لي j'aime، commentaire، وصحة فطوركم.